بص يا شباب، عندي حرف جر اسمه نيبن. نيبن خلاص كده. نيبن ده معناه بالجوار، خلاص يعني حاجة جنب حاجة، خلاص كده. طيب، نيبن ده من حروف الجر المتغيرة اللي بتعملي داتيف. امتى بتعملي داتيف؟ في حالة السكون، خلاص كده. طيب انا جيت قلت لك دلوقتي فو ist das Hotel. فو ist das Hotel، فين الفندق؟ فانت هتقول لي ايه؟ انت عايز تقول لي هو جنب الكاتدرائية او جنب البريد او جنب الكافيه. فهتقول لي ايه؟ Es ist neben dem Dom او einem Dom. خلاص كده. طيب ليه هنا قلنا ديم؟ ليه قلنا ديم؟ عشان دوم او حرف الكاتدرائيه الجر الارتكل بتاعها مين؟ der. دي. طب هنا es ist neben der Post او eine Post. ليه قلنا der؟ لان بوست هنا الارتكل بتاعتها دي بوست، تمام كده. طيب ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ دي بقت der. طب هنا كافيه الارتكل بتاعته das. فهنا es ist neben dem Café، هي جنب الكافيه او einem Café. طب لو انت عايز تقول قريب من هنقول in der Nähe das Haus، يعني قريبة من ايه؟ المنزل. او لو عايز تقول على الناصية هتقول die Ecke.